بدنا شيء اسواره تكون رخيصة وبنت ناس ومنيحه. نقي لك انا يا عروس ولا بتنقي لوحدك؟ فرجيني هديك الاسوار عمي المعروف. ايه على عيني. فرجيها اخي، فرجيها، معلش. ايه على عيني، تكرم يا منذر. هي؟ لا، اللي جنبها. هي؟ ايه هي. ماشي، تفضلي. يسلم. ذوقها حلو خطيبتك، عرفت تنقي يا درسان. شو رايك منذر، ما حلوة؟ صارت حلوة بايدك. ان شاء الله مبروكين. الله يبارك فيك، حط لنا اياهم بعلبه. يسلموا دياتك اخي. الله يسلمك يا سيدي. لا تاخر، يوم الخميس عم نستناكم. لا منذر ولو، وين رايح؟ والحساب؟ ليش هلا في بيناتنا حساب؟ هلا انت على الخطبة ما بدك تنقطني؟ خلص اعتبرها نقوط. وامانه امانه سلم لي كثير على سوسن، ولا انه خطيبتي ماجدة حابة اتعرف عليها، ما هيك ماجدة؟ ايه طبعا. يلا خاطرك اخي. اهلين وسهلين. خاطرك اخي. تتهنى فيها، لابقين لبعضكم. شكرا اخي.